السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل متابعينا اللي بيشاهدونا دلوقتي وحشتوني، والحلقة اللي فاتت والحلقة ديت لسه وجاية معايا المعجزة، الحاجة اللي انتوا حبيتوها معانا واللي عملت معاكم مفعول، واللي انا وانتم لحد دلوقتي ما اقدرش ابدا ابدا استغنى عنها، ان هي تكون في شنطة التجميل بتاعتي حتى لو مسافرة. على فكرة انا لما بسافر احط كده الفير وايت الاول، بعدين احط بقية الميك اب، بحط شوية الحاجات المهمة اللي باخدها معايا ك يعني ليدي كده. بحتاج روجاجو، بحتاج ماسكرا، بحتاج حاجة، بس كل ده ما يغنينيش عن الفيرو وايت. الفيرو وايت زي ما احنا عارفين الفيرو وايت اصلا بيتحط برايمر للميك اب، ف يعني بيخلي البشره، بيخلي الميك اب مشدود وحاجته وبيبقى شايني كده، والحاجات المكونات اللي فيه ما بتخليش الميك اب يشقق ولا اي حاجه. ده يعني حاجه بس كده ميزه من مميزات فيرو وايت. فيرو وايت ذو قوه خماسيه، ليه خصائص خمسة. الخصائص الخمسة دي أنا وانتوا هنتعرف عليها النهاردة من خلال ضيفي اللي مشرفني في حلقة النهاردة ومشرفني دايما لأنه هو مستر فير وايت، دكتور محمد الولي، استشاري التغذية العلاجية. أهلا وسهلا يا دكتور. اهلا وسهلا بك استاذه ميار، وعليك وعلى حلو الساده مستر فير وايت ده. المشاهدين. يعني لكم حلو. واحنا اطلقنا النجم او على فيرو وايت. هو النجم. اطلقنا النجم اه الستار فيرو وايت، فده خاص بقى فيه لفيرو وايت. تمام. اطلقنا عليه ستار ال الكريمات التغذيه بدون منافس، مش بس احنا اللي اطلقنا عليه، كل اللي استخدموه عموما. فيرو وايت زي ما ذكرتي هو ذو تأثير خماسي. تمام. اليوم في الحلقة دي حنخصصها نتكلم عن كل ميزة من ميزات فيرو وايت. تمام. أول وأهم ميزة من ميزات فيرو وايت هو تفتيح البشرة أو تفتح البشرة، اللي خلينا نقول 90% من الناس اللي استخدمت فيرو وايت وخاصة الستات لاحظوا هذه النتيجة يعني بينفع مع بشكل الناس سريع. الخمرية وكده والسمرة؟ اللي بشرتها مش بيضة او يعني ايه، اللي هي خلينا حنطية، اللي هو حنطيه الخمريين. واقل شويه، لاحظوا نتيجه تفتح عاليه في فيرو وايت من خلال المركبات الطبيعيه اللي موجوده فيه. اللي بيخلي الخاصيه دي موجوده ومنفرده فيها فيرو وايت هو 3 مركبات اساسيه موجوده مستخلصه من الطبيعه: الجليباردين والجليسرازين اللي استخلصناهم من العرقسوس، والاربيوتين اللي استخلصناه من عنب الدب. في التوليفة اللي عملناها والتشكيلة والتركيزات اللي وضعت في فيرو وايت قدرنا نعمل حاجة مهمة، وهي أساسا علميا هي تفتح البشرة. اللي مسؤول عن الصبغة أو اللون في الجلد هو صبغة الميلانين اللي نحن بنعرفها كلنا، اللي هي تفرز من خلايا الميلانوست داخل الطبقة الوسطى من الجلد. فدائما اللي عندهم البشرة داكنة شوية أو حمضية عندهم زيادة في صبغة الميلانين. المركبات 3 الأربيوتين والجليباردين والجليسرازين، الميزة اللي فيهم إنهم بيعملوا توازن في إفراز صبغة الميلانين. بمعنى إنه بنقلل أولا من زيادة إفراز صبغة الميلانين، وبعدين بنحافظ على الإفراز الطبيعي لهذه الصبغة، فبنشوف البشرة تفتح لونها. كم اللون درجة يا دكتور؟ أفتح، ممكن ممكن تتفتح نوصل كم ل5 درجة؟ درجات 5 من اللون، درجات ممكن تفتيح نوصل البشرة؟ ل5 درجات. في بعض ممتاز. الحالات وصلوا للكلام ده، اللي عنده زيادة في صبغة الميلانين. فدي خاصية الأولى لمنتج فيرو وايت، وهو أهم خاصية أعتقد بتدور عليها كل الستات طبعا وبفتشوا عنها بالذات وبيجيبوا الخمرية عايزة كريمات. تبقى بيضة يعني. ولكن ده بخلاف بقى المركبات الكيميكال. المركبات اللي فيها كيميكال بيفتحوا البشرة خارجيا، بمعنى وقتي. يعني ايه وقتي؟ يعني زي التقشير اللي بنعمله لطبقات الجلد خارجيا، فبديني لون افتح. لا، الموضوع ده مع فيرو وايت طبيعيا بالعمق. بنعمله في عمق البشرة في خلايا الميلانوست، في افراز وتنظيم افراز الميلانين، فبيبقى اللون عندي محافظ تماما بعد النتيجة اللي وصلت له لأطول فترة ممكنة مع التقدم في السن. إلا لو حصل عندي حالة مرضية طبعا أخلت في صبغة الميلانين، ده موضوع آخر يعني ما نقدرش نتكلم فيه. ولكن احنا الدرجة اللي بنوصل لها بنحافظ عليها دائما، وخاصة لو أنا استمريت بقى في فيرو وايت بعد الكورس اللي تكلمنا عليه في الحلقة السابقة، إني بستخدم فيرو وايت دائما
طبعا مش زي الاستخدام الأول، ولكن زي ما قلت لك نستخدمه كل يوم كل يومين عشان نبدأ نحافظ على النتيجة بشكل أفضل. فأهم خاصية هي تفتح البشرة، وهي مطلب كل الستات عموما. الخاصية الثانية اللي لاحظناها في فيرو وايت، اللي كنا بنتكلم عنها ولاحظناها لمسناها مع الستات، اللي هي عدم تجانس لون البشرة. كثير من الستات عندهم بقع ناتجة عن أضرار أشعة الشمس اللي حنتكلم فيها، أو المحجبات اللي بينزلوا الجامعة البنات. ده بس من أشعة الشمس من أشعة عدم الشمس. تجانس، ولا في ممكن حاجة تغذية؟ في نقص في عناصر التغذية، يعني زي اللي هي مرتبطة اللي حنتكلم فيها فيتامين A وفيتامين E على بشكل الأخص من الفيتامينات، فبيعمل لي عدم تجانس في لون البشرة. ميزة فيرو وايت في عدم تجانس لون البشرة في مركبي الأربيوتين وفيتامين A وفيتامين E. المركبات دي أو الفيتامينات والمركب ده بيعيدوا اللون الطبيعي للمنطقة ككل، منطقة الوجه مش كلها. تفتيح، إعادة اللون، يعني إعادة تجانس اللون في البشرة. يعني إعادة إفراز يعني الصبغة بتاعت الوجه. إفراز إعادة إفراز الصبغة الموحدة للون البشرة. وده طبعا يعني ميزة فيتامين A وفيتامين E. في حاجة تانية مهمة جدا، انه احيانا في فيتامين E، معلومة دي للسادة المشاهدين اعتقد كثير من الناس ما تعرفهاش. ايوه انا بحب المعلومات. احنا لما ناكل فيتامين E في الاكل الطبيعي، على ما يوصل للبشرة ويترسب بيحتاج الى 7 ايام، اسبوع كامل. فيتامين اي؟ فيتامين E اللي هو موجود في ايه دكتور؟ اللي موجود في الفلفل بكثرة، وفي الخضروات الورقية موجود بكثرة، اللي احنا اصلا كله بيوصينا ان اللي احنا احنا ناكل خضروات بناكله. ورقيه. ففي بعض الناس كتير بتقول لك مش كل يوم باكل خضار، مش كل يوم باكل المنتجات الورقية من الخضار. فبتلاقي عنده قصور اساسا في دخول فيتامين اي. فاحنا حتى لما بيدخل فيتامين اي بياخد فترة على ما يترسب في الجلد، فده بيعمل لي عدم تجانس في لون البشرة. فاحنا بندي لك فيتامين اي اساسا في الفيرو وايت جاهز، بتمتص البشرة على طول في ساعتها، فبيرجع بيعمل لي افراز تام للصبغة، بينظم الافراز بشكل تام، فبيوحد اللون، بيديني لون، بيوحد لون البشرة. وده مختلف عن التفتيح. ده حاجة موضعية، يعني موضوعية. فيتامين الفيتامين اي يعني جوه الخلايا بتاعت البشرة موضعيا. في ميزة هامة في فيرو وايت انه الامتصاص بالنسبة للبشرة 100%. في بعض المنتجات اللي احنا بنحطها فعلا نسبة بعد ما امتصاصها تحطيها لما تيجي نعمل كده على البشرة بنلاقي لسه في اثر، لازم نغسلها بالتونيك. لازم نغسلها. لكن فيرو وايت لما نحطه خلاص وحطينا المركب وعملنا التدليك زي ما تكلمنا في الحلقات السابقة، يمتص، ما بنلاقيش اي اثر. ودي ميزته عشان هو مركب طبيعي 100%. لا انا كست او كبنت بحب ان انا يوم ما احط منتج على بشرتي ما يبقاش باين ان انا حاطه كريم. وده عشان كده بنقول تغذوي، لانه الفيتامين بيمتصوا الخلايا بشكل تام وبيستفيد منه على طول، فبيعمل لي تجانس تام للون البشره. ودي ميزه القويه جدا لفيرو وايت. الحاجه الثانيه انه الفيتامين سي والفيتامين اي هما مضادات اكسده قويه. احيانا عدم التجانس، في عندي شوارد او جذور حره يطلق عليها علميا، تدخل في طبقات الجلد فبتعمل لي الوان مختلفه في الجلد. دي من ايه دكتور؟ دي من قله التغذيه، قله الفيتامين A وفيتامين سي. تمام. فاحنا لما ناخذ فيتامين A وفيتامين سي يمتلكان ميزه مضاد الاكسده بشكل قوي، فبنقضي على الشوارد الحره والجذور الحره. زي عمليه ايه مثلا؟ اللي عايز يخس بنقول له ليه كل كيوي في فيتامين سي، ليه كل برتقان. دي اسمها مضادات أكسدة قوية. مضاد الأكسدة يعني بيقضي على الشوارد الحرة في الدم، فبيعلي لي نسبة الميتابوليزم في الدم، بيعلي لي نسبة الاحتراق في الدم داخل العضلات، فبخس كويس. فدي مضادات الأكسدة الطبيعية اللي بناخدها على الجلد، بيقضي على الشوارد الحرة فبيرجع اللون طبيعي 100%. فدي موحد. تمام. فدي ميزة فيرو وايت القوية اللي لا توجد في تقريبا 90% في المنتجات الثانية. عشان كده لقينا الخاصية دي بتلمسها نسبة لا تقل عن 95% من الناس اللي استخدموها، خاصة في المحجبات أو اللي تعرضت لأشعة الشمس بشكل فعلا بيبقى فيه خط كده بشكل بين كبير. وشنا.
طيب الميزة الثالثة أو الخاصية الثالثة لفيرو وايت هي ترطيب البشرة. ترطيب البشرة دائما احنا بنقول في أسباب، من أهم أسبابها نقص الفيتامين. لما بينقص الفيتامين يقل ورود الدورة الدموية إلى طبقات الجلد، فبنلاقي في جفاف، بنلاقي في بعض التشققات في البشرة، تسحب السوائل من البشرة عشان فتبان الدورة جافة ويبان الدموية خطوط. فبتبان. فميزة فيرو وايت بالفيتامينات اللي بناخدها وبعض المرطبات زي أوليفيرا اللي وضعناها تعمل لي ترطيب عالي، وده بنشوفه بسرعة قوي. على فكرة اللي بيستخدموا فيرو وايت من مجرد ما حطوه بحسوا انه زي تشربت في الماء، خلينا نقولها كده، زي أرض بور جافة تماما وجينا حطينا لها موية فبقت رطبة. بقت تمام. ده بنشوفه بسرعة في فيرو وايت لما نيجي نستخدمه. فالترطيب يرافق النضارة دائما في البشرة. طبيعي. النضارة دي تأتي من خاصية فيتامين سي وفيتامين اي في عملية تنشيط الدورة الدموية السريع، والنضارة تأتي من خاصية فيتامين اي وفيتامين سي في عملية تحفيز الكولاجين الطبيعي طبعا. داخل طبقات الجلد. فبنلاقي النضارة عالية جدا في طبعا ما البشرة. بيبقى فيه أكيد ترطيب، ويبقى فيه ويبقى فيه معالجة تصبغات، أكيد وده ضخ ميلانين الميلانين يتوازن في يتوازن الجلد، كل في الحاجات الجلد. دي. ده كده ثلاثة ولا ثلاث أربعة؟ مميزات، ثلاثة. دول ثلاث مميزات. المميزة الرابعة اللي هي الوقاية من التجاعيد. احنا لما هي معادلة، الجلد هو نسيج ضام في الجسم، فيتأثر في التغذية لما تنقص، يتأثر في نسبة المياه لما تنقص، يتأثر في العوامل الخارجية. احنا لما نحل كل هذه المشاكل هيبقى محافظ على المطاطية بتاعته، ويبقى محافظ على النضارة بتاعته. فدي ميزة فيرو وايت. لما نحقق التوازن الغذائي داخل الجلد، كل ما تقدمنا في السن الجلد بيحافظ على مطاطيته. في هنا ناحية مهمة ليه بيحافظ كمان بالوقاية من التجاعيد، انه فيتامين سي ايضا يحفز على انتاج مادة الإلاسين في الجلد. الإلاسين. الإلاسين، ودي المادة التي تعمل مع الكولاجين في الحفاظ على مطاطية ونضارة البشرة. وعلشان كده في بعض اللي عندهم تجاعيد اللي بيحقنوا حقن بوتوكس بقى وفيلرز وايا والحاجات كان من دي. انواع الحقن، في بعضها موجوده الماده دي عشان تديني مطاطيه للجلد وتحافظ على المرونه بتاعت الجلد، خلينا نقول. ففيرو وايت ميزته في الوقايه من التجاعيد، بيحقق لي التغذيه كامله للجلد، وبيحافظ لي على مرونه عاليه في الجلد لاطول فتره ممكنه كل ما تقدمنا في السن. ودي وانا طبعا استنى ليه لما تقدم في السن يا دكتور ما محمد؟ ما المفروض يعني انا معايا حاجه زي فيرو وايت كده، يعني حاجه مضمونه وحاجه كويسه، ليه استنى؟ انا مجرد ما احس ان انا بس وشي حتى مرهق او اكيد. خطوط الحق بسرعه ما وقبل ما هو تطلع ما هو دي كمان. بقى الناس الفيرو وايت بقى ثقافة الناس، ثقافة للناس. تمام. يعني ايه ثقافة؟ فهموا لما استخدموا فيرو وايت يعني ايه الوقاية من التجاعيد. يعني انا لما استخدمت فيرو وايت وشفت النضارة، وشفت اللون الواحد في البشرة، وشفت النشاط في الدورة الدموية، زي بقى مديني نضارة عالية ومديني تغذية كويسة، ما بقاش استغني عن فيرو وايت عشان انا ما فقدش النتيجة اللي وصلت ليها، وبالتالي انا كده بوقي نفسي والجلد بتاعي من التجاعيد. فدي بقى الثقافة بالنسبة لكل اللي استخدموا فيرو وايت. وطبعا واللي حيستخدموه حيشوفوا الكلام ده اللي احنا على بنقوله المكان. بشكل تام. طيب الميزة الخامسة او قبل ما الخاصية نقول الميزه الخامسه اتفضل. دكتور، في اسئله كده بتجيلنا، يعني السؤال ده معلش انا اسفه ان قطعتك، بس يقول طب ايه ده؟ احنا بنشتري كريم، فالكريم لازم يبقى ابيض، ليه الكريم بتاع فيرو وايت اوف وايت كده لونه اوف وايت ما مش هي ابيض ما هي دي شاهي؟ بقى ترجع للمركبات اللي موضوعة. هي اللي عامله اللون ده. طبعا المركبات مش لازم كل كريم يبقى لونه ابيض. في كريمات كتيرة لونها اصفر، وفي بعض المركبات زي معجون الاسنان العظام اللي خلينا نقول جواها يعني يعني. ايه، اه. بتلاقي فيه الوان مختلفة. ده بيرجع للمركبات وطريقة ميكس، الترابط ما بين هذه المركبات بتعطينا اللون. سيبكم من اللون، احنا اللون مش مهم بقدر المركبات والتركيز والنتيجة. الناس عايزة نتيجة.
ده بيرجع للمركبات مش اكتر من الميكس اللي احنا بنحطه في يعني المركب. يعني اللون كمان لا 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 الابيض والاوف وايت ده ملوش اي سبب لا لا علمي لا ولا بيعمل ملوش حاجه؟ أي سبب. لا لا، هو طريقة المزج ما بين المركبات تعطي ألوان، زي ما احنا لما بنمزج الأحمر مع الأخضر في الألوان بيقول لك بدينا أصفر، زي ما بنمزج يعني لما علمونا اه، في قوس قزح. تمام. فالمزج ما بينهم بيعطينا ألوان تانية، هي دي القصة كلها. الميزة الخامسة في فيرو وايت بقى أنه يقضي على الآثار الضارة لأشعة الشمس بعد ما نتعرض لأشعة الشمس. وهنا مم. في ناحية مهمة جدا، احنا دائما لما بنتعرض بشكل قوي لأشعة الشمس بنشوف بقع على البشرة، طبعا ولكن هذه بتتحرق. البقع قبل ما نستخدم فيرا وايت لازم نعالج الالتهابات الناتجة عن أشعة الشمس، لأنه اه. دائما أشعة الشمس فوق البنفسجية لما تخترق الجلد بتعمل لي حروقات ولكنها تتحول إلى التهابات. مم. في الوقت اللي بنتعرض فيه وبنشوف البقع دي لا نستخدم فيرا وايت، نروح لطبيب جلدية الأول نعالج الالتهابات. طبعا. بعد ما نعالج الالتهابات حنشوف البقع ما زالت موجودة، وقتها نستخدم فيرا وايت، كريم. فبيرجع بيوحد لي لون البشرة وبيقضي لي تماما على الآثار الضارة لأشعة الشمس. فهذا التأثير الخماسي هو تأثير احنا أطلقناه في جنة الشام على فيرا وايت بعد دراسة المكونات وتأثير كل منها، وطبقناه على عينات. ومش هقول لكم بقى دلوقتي نخلص من موضوع تطبيق العينات، بعد سنتين من إطلاق فيرا وايت واستخدمته الناس وشافت النتائج، بيقول لك دائما المثل اسأل مجرب ولا وما تسأل تسألش حكيم. نصيب. اه. على صفحتنا والتجربة خير برهان. والتجربة خير برهان. مم. على صفحتنا والحمد لله آلاف التعليقات، هقول لك آلاف يعني أنا بقولها بالفم المليان زي ما بيقولوا، مم. آلاف التعليقات اللي بتتكلم عن التجارب بتاعت فيرا وايت واللي شافت فيها نتائج حقيقية. وإحنا لما طلعنا أطلقنا فيرا وايت في أول حلقة لو فاكرين، قلنا إحنا هنا مش منبيع بزنس، إحنا منقول الحقيقة، وشعارنا دائما في جنة الشام إيصال الفائدة بصدق للناس. والحمد لله ده اللي أعطانا الانتشار في السنتين في الأسواق العربية والوطن العربي كله. وعشان كده الطلب يعني احنا مش ملاحقين على فيرا وايت في الكلام ده الحمد لله، وحنستمر ان شاء الله سنوات طوال في فيرا وايت بنفس التركيز اللي احنا حاطينه ووضعينه. طيب دكتور، انت قلت لي قبل كده ان اللون الاصفر اللي بيبقى موجود دوت نتيجة مركب اللاكرش اللي هو العرقسوس يعني. الكليب باردين والجليسرازين، اللي هم المركبين دولت تمام، اللي اللي من هم زهرة مستخلصين من العكرش. العرقسوس، اه. تمام. فدول زي ما قلت لك هي التوليفة والتركيبة من ضمن الاربيوتين، الجليباردين، الجليسرازين، فيتامين اي، فيتامين اي، فيتامين سي، بيدينا اللون. مم. فاللون هو مش مشكلة، اللون يعني هو ما تعتقدش الناس ان اللون ده هو حالة مش صحية مثلا او حالة صحية او في مشكلة في المركب، لا ما فيش مشكلة. زي ما قلت لك زي مزج الالوان مع بعض بيدينا الوان تانية، هي دي يعني دي مش القصة حالة كلها. صحية؟ لا لا، دي حالة ما فيهاش مشكلة يعني. العادية، ده النورمال ده بتاعها. العادي، ده العادي، ده العادي بتاعه. طيب احنا يمكن عايزين نعرف بقى الخاصيه الرابعه. احنا قلنا ان هو بيقضي على التجاعيد، وقلنا ان هو بيرطب البشره ترطيب شديد جدا، وانه بيحافظ على توازن الميلانين في البشره، بيوحد لونها. ومش فاكره قلنا ايه تاني يا دكتور؟ تفتح البشرة تكلمنا وتفتيح البشره عليه، ده اول حاجه احنا اتكلمنا فيها. ونضارة البشرة يعني الترطيب العالي بتاع البشرة. الخواص الخمسة عشان تعرف الناس، عشان لما يشوفوا النتيجة هقول لهم ازاي هيشوفوا النتيجة بالضبط. أول حاجة هنشوفها في البشرة هو الترطيب، مم. هنشوف ترطيب عالي في البشرة ونضارة. اتنين، لو أنا عندي عدم تجانس في لون البشرة هنشوف التجانس رجع. ثلاثة، هنشوف التفتح العالي في البشرة اللي بيحصل اللون الأفتح، الدرجة الأفتح من البشرة. طبعا الوقاية من التجاعيد هنشوفها كل ما تقدمنا في السن، والآثار الضارة لأشعة الشمس هيتخلص منها بعد القضاء على الالتهابات الضارة لأشعة الشمس. يا دي اخوان. الخواص الخمسة اللي يعني تجمع في منتج فيرا وايت الكريم. زي ما قلنا أنا دائما بحب أكد على حاجة يا دكتورة منار ميار، إن فيرا وايت هو كريم تغذوي علاجي وبعدين بنقول تجميلي. تغذوي علاجي. علاجي مم. وبعدين بنقول تجميلي، اه. لأنه معنى تجميلي إني أنا بعالج وقتيا زي الميك اب وحاجه اللي سطحيه بحطه وخلاص. سطحية اه. وانتهت.
تمام. انما لا، انا بغذي لك البشره. بعمق. فالتغذيه في كل طبقات البشره الثلاثه. فالطبقه لما تتغذى في البشره لما تتغذى الطبقات الثلاثه بتاعتها، كل العيوب اللي موجوده فيها بتتحل، وبالتالي بتديني الجماليه اللي انا حابب اشوفها. فترتيب فيرو وايت تغذوي علاجي وبعدين بنقول تجميلي. طب زي ما احنا حضرتك قلت دلوقتي، احنا قلنا دول كده خلصنا الخمس خواص. تمام. خلصنا الخمس خواص. في بقى مكونات تانية بنستفيد بيها او بتستفاد بيها البشرة، او اي ست او راجل بيستخدم فيه وايت خارج الخمس خصائص دول، ولا هم كده شاملين كاملين؟ هم شاملين كاملين عموما. يعني احنا اي بقى مشكلة متفرعة خلينا نقول عن الخصائص الخمسة. يعني في بعض مثلا اللي عندهم هالات سوداء شوية تحت العين تحت بنسبة العين. بسيطة، لما نستخدم فيرو وايت اللي هي خاصية عدم تجانس لون البشرة بيرجع لي بشكل كويس. في بعض الحالات مثلا اللي شفناها اللي كان عندها حب شباب وتخلصت منه، بدي ايه، الندوبات بيبقى في دي ندوبات. وحشة قوي. الندوبات دي فيرو وايت بيشتغل عليها بشكل كبير جدا وبشكل فعال، فبيتخلص منها بشكل تام بيضيق نهائيا. المسام بقى يا دكتور ولا بيعمل طبعا، ما هي دي خاصة فيتامين اي اللي قلناها بقى. إيه؟ فيتامين اي الخاصية القوية فيه انه، وخاصة دي بتشوفها اكثر في البشرة الدهنية، لو خصينا البشرة الدهنية في الموضوع ده، انه بيعمل على قفل مسامات وتضييق مسامات الجلد. ما هي بقى دي مشكلة البشرة الدهنية الأساسية اللي اتكلمنا عليها في اللي هي على حلقة طول سابقة، الجلد بتاعها اللي متهيج إفراز واحمر الزيت وتعبان. والدهن والكلام ده. ايوه. فازاي بيعمل عليها بخاصية فيتامين اي، انه بيقضي او بيقلل من افراز الدهن في الطبقات الجلد، وبيقفل المسامات، بيضيق في المسامات، وبالتالي نسبة الإفراز بتقل، بنلاقي إيه، البشرة رجعت لحالتها الطبيعية. دي الخاصية الموجودة بفيتامين A من مركبات فيرو وايت. طيب يعني انا مش هقول لكم اكتر من اللي قال الدكتور محمد. يا جماعه ده خمس خصائص مفيش ست في الدنيا مش محتاجه اكتر منهم. حتى الشباب وبنات الجامعه اللي بيسالوني وبيسالوا الناس، انا بنزل الجامعه وحطيت ميك اب، تلاقي لسه 17 18 سنه وكلها حفر مكان ما هي بتدوس مثلا او بتحاول تتخلص من حب شباب بايديها، وده أكيد غلط أكيد، ده جدا يا غلط جماعه. كبير. يعني دايما احنا بنقول انه في حاجه بروتكت كويسه جدا، منتج مضمون ما فيهوش كيميكالز، منتج زي ما قال الكتاب بالظبط، في كل ما تحتاجه البشره على اختلاف درجاتها، على اختلاف خصائصها، سواء دهنيه ولا جافه او مختلطه. دكتور، يمكن احنا في نهايه حلقتنا عايزين حضرتك توجه رساله، او عايز تقول ايه لكل واحده بتستخدم فير وايت؟ أنا بقول إنه دائما، يعني خليني أقوله دلوقتي مصطلح هنخليه خاص بقى بفيرو وايت. تمام. فيرو وايت هو دواء البشرة. زي ما احنا دواها. بناخد أي دواء لأي حالة مرضية عندنا، بنقول أن فيرو وايت هو دواء البشرة تماما. اللي استخدموه طبعا فاهمين أنا اللي بقوله إيه. على صفحتنا آلاف التعليقات، الناس اللي ممكن تدخل تشوف. اللي ما استخدموش أنا يعني بنشجعهم دائما، هاتوا فيرو وايت وادعوا لنا، مش عايزين إلا تدعوا لنا. ادعوا لنا ده والله، يعني وكل دائما والغايب ولا ايه؟ والحاضر الحاضر يعلم يعلم الغايب. الغايب. يعني دكتور محمد، انا كنت سعيده جدا النهارده ان احنا قلنا للناس النصايح بتاعتنا كلها، واستفدنا في شرح مكونات الفير وايت. يا جماعه زي ما بقول لكم، وبعدين انا لابسه موف زي الفير وايت. انا لازم. بحب الفير وايت عشان لونه البيربل ده لون جميل قوي ولون موف. وعايزه اقول لكم ان هو محدش بقى يقلق وتقعدوا تبعتوا لي انا ودكتور محمد الفير وايت ما وصلش. انتوا احنا لا، الاوردرات والله مش بتتاخر، احنا حريصين جدا ان الاوردرات كلها توصل لكم لحد باب البيت، وتوصل لكم الكورس كامل. الكورس بيتكون من ايه يا دكتور؟ الكورس بيتكون من 4 عبوات بنستخدمه الكورس، ولكن احنا حنستخدمه لمدة 3 أشهر على ما نشوف النتيجة النهائية تماما، وبعدين بنقول نجيب عبوة أو عبوتين نستخدمها زي ما احنا حنقول لهم حسب النتيجة اللي وقايه. وصلنا لها، كنوع من الوقاية، ونحافظ على النتيجة اللي احنا وصلنا لها. بذكر الموضوع الشحن، يعني الموضوع ده احنا متعاملين مع 4 شركات شحن ومش ملاحقين. بسم الله ما شاء فشوية الله بقى، الناس خلاص يعني بقى يحصل كده هنتحسد بقى. فشوية الناس تصبر علينا إن شاء الله، وحيوصل لكل الناس، لأنه إحنا متعاملين داخليا وخارجيا. فإن شاء الله بنحاول
نوسع في إنتاج اليومي لفيرو وايت عشان يوصل لأكبر عدد من الناس بإذن الله. الحمد لله ان احنا قدرنا نرضي الناس، ويبقى اصل هو لو ما كانش الحاجه كويسه ما كانش هيبقى عليها أكيد طبعا الطلب أكيد. كده. والحمد لله ان احنا كان في مصداقيه بيننا وبينكم من سنه فاتت وسنه دلوقتي، يعني بقالنا سنتين الحمد لله. رضا العملاء بتوعنا ورضا ستاتنا الحلوين وبناتنا الامارات هو هدفنا في ستار بتاعنا. الستار بتاعنا في روايه الستار. عشان كده انا بقول لكم كلكم استعملوا على ضوانتي. فاكرين التحدي اللي عملناه؟ لسه نعمل تحدي كمان بقى يا دكتور ده قريب ان شاء الله. التحديات كتيرة. ما عنديش مشكله، انا جاهزه. انا سعدت بيك جدا النهارده الله دكتور يخليك. محمد الولي، والحلقه كانت مفيده جدا، واتكلمنا عن الخصائص والخواص الخمسه بتاعت كريم فور وايت. وان شاء الله الحلقه الجايه ان شاء الله هيكون معانا يعني افكار جديده ومواضيع جديده نتكلم فيها عن فير وايت، وكمان هيبقى معانا نماذج استخدمت فير أكيد وايت إن شاء الله وشكرت هنعرضهم، فيها. وعشان الناس اللي لسه مترددة تاخد فيرو وايت أنا متأكد هياخدوه. نشجعها. أنا متأكد هياخدوه، مش نشجعهم إن شاء ان الله. شاء الله ان شاء الله. بحب الثقه اللي فيها دكتور محمد أكيد. الولي. شكرا دكتور محمد الله الولي يخليك. استشاري التغذيه العلاجيه. جزاكم الله خيرا. انا وصلت لنهايه حلقتي، وفعلا انا بفرح جدا لما بتكلم عن فير وايت، وبزعل قوي ان انا سايباكم والحلقه بتكون خلصت، لكن بوعدكم بلقاء قريب ان شاء الله بحول الله وقوته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.